Alors, il existe, dit-elle, des papiers pour le prouver, gardés précieusement par l'imam de la mosquée de notre petite ville. قالت لها بلي راه كاينين ورق مدياول شدهم الفقيه ديال الجامع كيبينوا بلي راه حنايا بيان سور من السلاله ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. وفين كاين هذا الجامع؟ جامع دو نوتر بوتيت فيل، يعني العروبيه من الجايين. كياتو كتقول لها زبيده، كتقول للرحمه كياتو شكون انت؟ توا انت فام دان فابريكون دو شاري. قالت لها انت مرت واحد كيقاد الشاري، الفخر، الفحم. C'est bien. Pour, sans extraction, pour oser, شكون انت باش تقدري pour oser mettre ton linge، باش تقدري ديري bien sûr التصبين ديالك plein de peau، عامر قمل، plein de peau، راه من الحرام، plein de peau عامر قمل près du mien fraîchement lavé. شكون انت باش ديري التصبين ديالك حدا التصبين ديالي اللي انا fraîchement lavé اللي الله مصبن. Je sais ce que tu es، أنا راني عارفك شكون انتي واش تسواي. Une mendiante d'entre les mendiantes، انتي سعاية ولا طلابة من بين الطلابات اللي كيطلبوا. Une domestique d'entre les domestiques، انتي خدامة في الديور بحال دوك اللي خدامين في الديور. Une va-nu-pied، هاد ليكسبرسيون هاد va-nu-pied شنو كتعني؟ هو شي واحد اللي فقير بائس، كنقولوا va-nu-pied شي واحد اللي كيمشي برجليه حفيانين، وهنا دلالة، هنا علامة ديال شي واحد اللي فقير. اش نفيغور عندي دو ستيل كاين تماك اون va-nu-pied كتسمى اليغوري، الترميز. هنا رمز ديال الفقر، فاش كنقولوا لشي واحد الله يهديك ايوا سي بيان اون va-nu-pied سي دير شي واحد كيمشي حفيان على ما عنده ما يلبس، هذا اليغوري. سي بيان اون va-nu-pied ça veut dire هنايا اليغوري. C'est bien شباب. Crottée معفونة. Épuyeuse موسخة. Une lécheuse de plat qui ne mange jamais à sa faim. Une lécheuse de plat هو داك التالي في التبصيل اللي كيجلس في التالي في التبصيل اللي يحس فيه. Qui ne mange jamais à sa faim، اللي ما كتقدر اللي ماشي في الاستطاعة ديالها انها تاكل ملي تجوع، يعني واخا فيها الجوع ما تقدرش انها تاكل لان ما عندهاش باش. Et ton mari وراجلك. Parle-moi de cet être difforme، هضري لي على هذا المخلوق المعوج، المعيار ديال الفايصة. À la barbe rongée de mythes، ومستاجو ولا لحيتو رونجي عامرة بلي ميتر ou bien limite القراد. Qui sont les curies اللي كتشم فيه ريحة ليكوري؟ شنو هو ليكوري؟ كنقولوها بالعربية الكوري. ليكوري جايه من الكوري. ابغي كوم انانو كيبدا يغوت ويسهل بحال شي حمار، بحال شي حمار. فيغور دو ستيل عندي بغي كوم انان. نو كومباريزون عندي كوم كو ديتي. شنو كتقولي؟ اون بارلي ا طون ماري، هضري ليا شويه على راجلك. Est-ce que moi je crains ton mari؟ واش حسابك انا غادي نخاف من راجلك؟ Qu'il vienne il يجي. Je lui montrerai de quoi peut être capable une femme de noble origine. غير يجي هاد راجلك غادي نوريه لليات والقدات peut être capable علاش قد مرأة أصيلة ولا مرأة شريفة. Quant à toi بالنسبة ليك arrête tes paiements et ramasse tes hardes. arrête tes paiements بركة ما بحال كنقول ما تنخسسيش. واحد كيبدا يتعقد بوحدو كتهضر له بدا يتحكي بوحدو. ramasse tes hardes وجمع ليا قلوعك، جمع ليا ديشي ديال الحوايج ديالك لي زاخر. toutes les voisines كاع الجارات ديالنا témoigneront en ma faveur. كاع الجارات غادي يشهدوا لصالحي. tu m'as provoqué، راه انت اللي جبتيني. je ne suis pas une petite fille، انا راه ماشي دريه صغيره pour me laisser insulter par une femme de ton espèce. انا راه ماشي دريه صغيره باش نخليك انسولتي، باش نخليك انسولتي تسبيني، باش نخليك تسبيني بحال شي مرا من النوع ديالك. C'est bien. De notre fenêtre de deuxième étage
مش ترجم ديال الدوزيام ايطاج ديالنا parle d'angoisse et de peur شاحب باش angoisse شاحب بالألم والخوف je suivais la scène كنتبع هذيك لا سين هذيك الكومبا اللي راه نايضه alors que ma mémoire d'enfant enregistrait les phrases violentes والدماغ ديالي ما ميموار الذاكره ديالي انغوجيستري شنو كدير كتسجل هذوك الكلمات الخايبين دوك الجمل الخايبين سي بيان لو سوار tout abruti de sommeil في العشيه فاش كيكون كلشي ناعس abruti de sommeil بغا ينعس j'entendis كنسمع mon père monter l'escalier كنسمع الوالد كيطلع في الدروج زعما راه يلاه بغا يدخل il entra selon son habitude كيدخل كما العاده ديالو se dirigea vers son matelas وكيمشي للبلاصه ديالو posé à même le sol اللي محطوطه في الارض حتى هما كانوا حالة الله ما ميغ بريبارا لو سوبي وجدت له ماي حمجر وهنا لو سوبي يعني وجدت له شي حاجه ديال الحرير بحال الحرير بوزا لا طابل غوند حطت له واحد الطابله مدوره لو بلا دو راغو اي لو با حطت له الماكله والخبز اون سونتي كاين بودي كنحسوا باللي الوالده كاين بودي باللي راه قريبه طق الفجر راه كتسنايم تيجي باش تخوي مون بار الوالد se mit à manger sans poser de questions الوالد الله يعطيه الصحه se mit à manger جالس كياكل sans poser de questions بلا ما يطرح عليه شي سؤال راه يعرف الا طرح عليه شي سؤال بحال شي خشيبه واقفه هكا يقص نيتو طاق تنفجر عليه سي بيان mon père se mit à manger sans poser de questions بلا ما يطرح شي سؤال ma mère بودي توجور الوالده كتغلي لداخل ديما puis من بعد elle leva brusquement la voix et dit من بعد عيات ما تصبر لنا ما باش يجبدها راه خصها يقول لها المالك alors puis elle leva brusquement la voix هزت صوتها ايدي وقالت cela ne te fait rien à toi قالت له انت هادشي ما كيهمكش qu'on nous traîne dans la boue يمرغونا في التراب ولا في الطين la boue c'est bien qu'on nous insulte مثلا يسبونا qu'on insulte nos humbles origines ولا يسبونا الاصل ديالنا الاصل النبوي ديالنا nos ancêtres qui faisaient trembler les tribus قال لها جدودنا قالت له جدودنا كانوا كيرجفوا كانوا كيخلعوا القبائل ودابا ولاو كيتسبوا الله cela ne te fait rien وانت هادشي كما ما على بالكش que les gens de basse extraction tentent de souiller باللي ناس من دو باس اكستراكسيون يعني دوك الناس من الدرجه الثانيه لان بالنسبه لنا زبيده الناس مراتب فيهم الشرفه وفيهم دوك اللي تحت الشرفه دوك العبيد الله يسمح لنا ولكن راه زبيده مثل الحرام طون دو سويي الناس من الدرجه الثانيه كيحاولوا انهم يوسخوا باغ دي بارول انكونفونت او بيان انكونفونونت يوسخوا اما بالهضره اللي ما عندها حتى معنى يوسخوا نوتر فامي العائله ديالنا كي كونت اللي كتعتبر parmi ces morts des hommes origines courageux اللي كتعتبر من الناس الشجعان دي شيف يعني الرؤساء دي سا الاولياء الصالحين يعني العائله ديال سيدي محمد اما رؤساء اما حكام اما اولياء الصالحين اي دي سافون علماء الله توجور سيلونسيو هنايا فاش كيعجبنا ناس ديال عبد السلام هو توجور سيلونسيو ضرب الطم العز والنصر خليها تغلي مون بير كونتينيي ا مونجي الوالد ما على بالوش كونتينيي ا مونجي كاس كيقصي ما مير ريكومونس الوالده عاود بدات السيد ما باش يفهم وي تو سولا نو تو في ريان تا ما كيعني لك هادشي والو كو تا فام وباللي المراه ديالك سيبيس تو لي زافرون والمراه ديالك تعرض لجميع الاهانات طون ابيتي نون ني با افيكتي اي تو مونج كوم لاردينار الشهيه ديالك ما تقاستش او تي مونج كوم لاردينار وكتاكل كيما موالف سي بيان موا بالنسبه ليا انا يعني هنا لالا زبيده موا كتعني لالا زبيده راه ماشي لو ناراتور موا جي تيلمون دو بين سور لو كور انا بالنسبه ليا